صباح الخير، شلونكم حبايبي؟ اليوم راح اسوي لكم چاي. هذا الچاي اهلنا قبل كلهم كانوا يشربوه. طريقته هو الچاي الطبيعي. باعوا وينه. لكن شنو يضيفوا له؟ جوز. هم شاربين هيك چاي. وين الچاي؟ وينه وينه وينه؟ چاي بالجوز. أنا أمي كانت تشرب چاي بالجوز. فعلا طيب. جربوه. هاي عادات قديمة، أغلب الأمهات العراقيات القديمات كانوا يشربون عصرية الصبح من يقعدون ويا الريوق چاي بالجوز. وفعلا هو ما أعرف بفائدة، ما أعرف، بس هو كطعم كلش طيب، بس كفائدة ما أدري، يعني احتمال أكو فد ربط بين الچاي والجوز، ما أعرف بعد والله. وعلينا وعليكم بالعافية.